ما الآن مع فقرة الشعر الثانية مع الأستاذ سلمان عبد الحسين، فليتفضل مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. داعي المحبة فوق الدار ينتقل. نادي المحبين أين الحب والغزل أبعد نيل المنى ما أمصابها كسل أم لفها خجل. أجبت يا رسول الحب كان لنا طول الزمان لمن نهواهم رسل. أحبتي سادة الدنيا وقادتها وقلب عاشقهم في حبهم ثميل. محمد وعلي ثم فاطمة والآل كلهم في مهجتي نزلوا. مهما مشى الدهر أعواما فإن لنا حبلا بآل رسول الله يتصل. حين يذكر اللهم صل على محمد، حين يذكر الإمام الحسين عليه السلام فإن هنالك تعالقا واضحا بين الحسين وكربلاء. فرحا كان ذلك أو حزنا، ولكن الحقيقة التي تحتاج أن تتأصل في وجداننا كشيعة أن يثرب وطيبة هي التعالق الأول الذي يجب أن يكون في أذهاننا بين الحسين وكربلاء، خصوصا في أيام هذه الفرح وفي مثل هذه الأيام الشعبانية. يقول دعبل الخزاعي: ديار علي والحسين وجعفر وحمزة والسجاد ذي الثفنات. هل هناك أكبر من هذه الأبيات لتكون مشد القلوب للإمام الحسين إلى الموقع الأول لأهل البيت، وهو المدينة المنورة، مدينة الرسول ومدينة آل بيت محمد التي هي موقع ملكية لهم بالأصالة، ويجب أن يكون الموقع الأول لهم. ومن هذا الباب تنطلق هذه القصيدة: درويش لبيت علي، غزل بدار علي إذ أتغزل، غزل بدار علي إذ أتغزل فهناك كل الحب وحي منزل، غزل بدار علي إذ أتغزل فهناك كل الحب وحي منزل. أحتاج معرفة التفاصيل التي في البيت كيف بطينها يتشكل،
أحتاج معرفة التفاصيل التي في البيت، كيف بطينها يتشكل جدران بيت علي، أصبح شكلها جدران طين لازب يتأول، وبصبغة الله الدهان بنوره جدرا بجلجلة المكان تجلجل. شكل الرحى في كف فاطمة إنها قطب يدير الكون وهي تحوقل. شكل الرحى في كف فاطمة أنها قطب يدير الكون وهي تحوقل، ومن الرحى نسخ لساقية إذا دارت بكوثرها فأرضي جدول. الملعب الخلفي، هذا وصف لبيت أمير المؤمنين قبل الولوج إلى الذكرى. الملعب الخلفي خلف البيت ما هو ملعب جبريل فيه يهرول. الملعب الخلفي خلف البيت ما هو ملعب جبريل فيه يهرول، هو باحة للكون، هو باحة للكون، وهو باحة الكون التي قد أعطيت حصرا إلى الحسنين طاب الموئل. فعلى قياسات لقيس متيما في حب ليلى بيت حيدر مثمل، ما فيه أطلال وكل شخوصه طلل، تناسل وهي منه تخول في يثرب بيت النبي وحيدر، وحيدر طلل ولو يعفى فلا يستأكل. ملكية للأرض، ملكية للأرض تخمر سكرة لا غفلة فيها بوقت تؤصل، قد عتقت منذ الرحى قالت لنا إني أدور ولست من يتحول. قد عتقت مذ صلد طين البيت من أعمى بأنوار النبوة يسمل، وأنا الدرويش إن تكيتي في بيت حيدر والزوايا تعمل. ومن الزوايا والرحى معقودة ومواضع التسبيح ليس تعطل، قال الذي وهب المكان فملحق النخل المدينة بالتكية يجعل. بيت الوصي فمقدس، بيت الوصي فمقدس ومبارك ما حوله، أرض المدينة تنحل وتكون من فدك، ومن فدك ألا كون لفاطمة بالمشاع سينسل. ومبارك ما حولها وببطنها ولد الحسين لكل أرض يشمل. ومبارك ما حولها وببطنها ولد الحسين لكل أرض يشمل. يا طين بيت المرتضى جاء الحسين لبيت حيدر منك صلا يبدل. يا طين بيت المرتضى متثقلا النور إذ يغزوك لا يتغول، إذ فيه حب منه يدحى كوننا ويدور في فلك الهوى لا يعجل. الحب أنجب للحسين، الحب في هذا البيت أنجب للحسين، الحب أنجب للحسين وغيمة في عين طه بالمودة تهطل. الحب أنجب للحسين
وغيمة في عين طه بالمودة تحطل الحب ذاك اليثربي تكونا نادى بها نجم الهوى لا يأفل وأنا أكون اليثربي تهدلا في فرحة الميلاد لا أتكربل طير أحوم على بيوت طهرت وببيت حيدر جنح شوقي أغسل متسمع أنا بالجناح متسمع أنا بالجناح فليس لي أذن ويكفيني الجناح الأوصل إن حط بيت علي عشا أولا لا عش في الدنيا لذلك يعدل فجميع من في البيت متسمع أنا بالجناح فليس لي أذن ويكفيني الجناح الأوصل إن حط بيت علي عشا أولا لا عش في الدنيا لذلك يعدل فجميع من في البيت في سبق على من في الوجود إلى الصدارة أول وبعش آل محمد يا طائري كل الوجود بخيطهم ما يغزل وبعش آل محمد يا طائري كل الوجود بخيطهم ما يغزل الحب غزل والعقيدة مغزل ومخيطهم قلب بهم لا يعزل وهناك إذ ولد الحسين فروحنا من روح جبريل المشوق تجبرل يا طائري أبياتهم في يثرب هي ما تحوم عليه إذ تتجول وتقول مثلي سائح في ملكهم إذ سيجته قبورهم لم يرحلوا لم يرحلوا وتقول مثلي سائح في ملكهم إذ سيجته قبورهم لم يرحلوا وبها لهم ملكية لا تنقضي والأرض لو رحلت بهم هي تجفل ما زال في وصف البيوت بطيبة متشبث الأطلال شعرا دعبل ما زال في وصف البيوت بطيبة متشبث الأطلال شعرا دعبل أنا هاهنا من طيبة هو واقف طللا بها وإلى سواها حسرة يتنقل من طيبة هو واقف طللا بها وإلى سواها حسرة يتنقل وأنا هنا متدعبل بقصيدتي ومع الحسين وداد طيبة أبذل أحتاج مخيالا يدور كمرحا وبذلة آلاء فاطمة يسأل أحتاج أطول نخلة بظلالها فبها لعنقاء الخيال تمثل وبها سأورف في المدينة نخلة هي عند بيت علي من يتظلل أحتاج مخيالا يدور كمرحا وبذلة آلاء فاطمة يسأل أحتاج مخيالا أحتاج أطول نخلة بظلالها فبها لعنقاء الخيال تمثل وبها سأورف في المدينة نخلة هي عند بيت علي من تتظلل حشري والميلاد ميلاد الحسين من الفضول أنا لهم أتجمل وأقول هل ولد الفتى ابن فقاره وأقول هل ولد الفتى ابن فقاره وعليه معتكز علي يذهل هذا الفقار غدا انتظارا قائما وهو الذي في الحرب خطما
يفصل ما دام ينتظر الفقار وربه وعلي وهو مهلل يتململ. فحسين في بطن البتولة قبل أن يهوي هنيئة عابد يتبتل. ما دام ينتظر الفقار وربه وعلي وهو مهلل يتململ. فحسين في بطن البتولة قبل أن يهوي هنيئة عابد يتبتل. ما كان يهوي قبل يغدو بطنها الخلاق مصحفه الذي يترتل. ما كان يهوي عن فقار قائم بل عن فقار في الهوى هو أميل. فإذا هوى وضع الإمام حسامه في الغمد ما دام الحسين المقبل. وأقول هل ولد الفتى ابن محمد هو منه إذ هو منه من سيضلله. وأقول هل ولد الفتى ابن محمد هو منه إذ هو منه من سيضلله. الدمع قيد الانتظار بخده والله للدمع العزيز يؤجل. فإذا بكى والصبط إذ يتنزل عن دمعة المختار قوموا هللوا. صلوا على محمد. وأقول هل ولد الفتى ابن محمد هو منه إذ هو منه من سيظلل. الدمع قيد الانتظار بخده والله للدمع العزيز يؤجل. فإذا بكى والصبط إذ يتنزل عن دمعة المختار قوموا هللوا. ولد الحسين فأنحلوه بمكة وبيثرب وبكربلا واستقبلوا. ولد الحسين فكل أرض أرضه وله اللواء إذا عليها يحمل. ولد الحسين وكل يوم يومه أيامنا حرم لها سيحلل. إن شئت كل الدهر دون حسيننا ذكرا هباء ما عليه المعول. نشكر الأستاذ سلمان على هذه الكلمات الولائية وعلى هذا الأداء المؤثر، ونسأل الله تعالى أن يجعله في زمرة محمد وآل محمد.